السلام عليكم خوتي خواتاتي، السلام عليكم، كلشي بخير. يعني الامور اليوم في الحي المحمدي اللي هي السهرة ان شاء الله ديال الظاهرة الغيوانيه الدورة الرابعة اللي لينا شرف اليوم نشوفوا حميد القصري. الله يحفظك. تكناويت. الله يحفظك. الفرقة الرئيسية التكناويه اللي كنشوفها ان شاء الله هنا بمدينة الدار البيضاء، وحنا فرحانين واليوم لقاء زوين وغادي نسهروا حيحه زوينة ان شاء الله مع ان شاء الله، مرحبا مرحبا، حي محمدي نهار كبير هذا وجينا الله فرحانين عندكم. الله يحفظك ابا حميد، كاين شي جديد ان شاء الله؟ ان شاء الله، ديما الجديد ديما الله الجديد. يخليك، ديما يحفظك. في الجديد، الله الله يسهل يطول عليك عمرك. مصعب. ميرسي. نتمنى لك التوفيق ان بارك شاء الله الله، فيك. الصحة وطول العمر. شكراً. اللهم آمين.